هذا اخير تحذير الج، وما احجي بعد لان ما بي احجي، زين لو لا؟ وانا ضايجة ومالي خلق. فعندي صديقات، انا ما عندي، ما قلت عندي، ما قلت انا ما عندي صديقات. ما تريد تحجين وياي، لا تحجين وياي، زين لو لا؟ ومرة ايش تقول لك؟ اقول انت صدق شايفه روحك بشوفه؟ تدرين بروحك لو لا؟ انت شايفه روحك بشوفه وفطيمه؟ انا قلت فطيمه احسن من عندك بقاطات، تدرين بروحك انت لو لا؟ فطيمه احسن من عندك، تعرف تحكي، زين لو لا؟ ومن ساعة شنو تقولي لي ضرطه؟ شنو انا اشتغل عند ابوك تقولي لي ضرطه؟ ها، انا شفتيني يوم راسلتك وغلطت عليك؟ لو انت انا فتحت التليفون لقيت دازي الو ضرطه، وينك ضرطه؟ انا ضرطه هسي؟ وينك ضرطه؟ انا ضرطه هسي؟ خوش يا امي، انا خلني اجي بيتكم وافتح الاصوات كلها قدام امك وارد اقول لها، قل هاي خالة شوف الضحك علي قايم، هي وميلة وفطيمة ضاحكين ويقعدون يصفقون وما ادري شنو، وانا وضعها ما يعجبني ترى حبوبه. اذا طقت عندي بعد الطق عندي، زين لو هسه راح تجي امي وكل شيء احكي لها واخليها تسمع الاصوات والضحك، وانا ضرطه هسه يا امينه؟ خوش انا ضرطه هسه، ما تستحين تحكين هذا الحكي؟ ما تستحين تغلطين؟ وشنو خبيثة انا؟ شو مسوي وياك مخبثة وياك؟ ها؟ وما راح ادق عليك وما اريد اسمع صوتك، زين لو لا؟ وانت خطيه ما تدقين علي، فقيرة ما تدزين. مرات انا احقرك كلش ما ادزك، اقول هسه يدز وتالي انت تدزين مو بوحدك، زين لو لا؟ ها؟ وهاي ما شنو قاعد تغلط علي وتقول لي خبيثة؟ شنو شافتني صغير وما تقول لي قاعدة تحكي علي تقول لي خبيثة؟ شلون انا اشتغل عند ابوكم تقولوا لي خبيثة؟ شو مسوي وياكم؟ شو مخبثة وياكم اني؟ مخبثة وياك شي؟ انا من فتحت التليفون لقيت الغلط ضرطه، شنو انا ضرطه؟ خوش يا امي، انا ضرطه؟ خوش يا امي، هسه انا صرت ضرطه، انا صرت هسه مو خوش ادميه اني؟ وشنو شايف؟ اقول شايف انت صدق شايف روحك بشوفه؟ وانا اقول لك فطيمه احسن من عندك بغاطات، تدرين بروحك انت لو لا؟ وهاي ما لا تغلط مرة ثانية، مو شايفتني زعطوطانة ترى تغلط علي تقول لي خبيثة، هاي يسمونه غلط ومال الضرطة. مرة ثانية استحي على روحك وتأدبي وما تغلطين هذا الغلط، فهمتي لو لا؟ ولا تصيحين.